إذا كنت تعاني من القشرة بفعل الصدفية أو بفعل الفطريات أو بفعل أن كل مرة تغير نوع الشامبو، اليوم راح نعطيك الحل. أولا حذاري يا البنت من استعمال زيت القطران مباشرة للشعر أو للوجه، حذاري من استعمال زيت القطران راهو مضر. اليوم راح نعطيكم حلول باستعمال شامبو مصنوع من huile de cade ومصنوع من زيت القطران. راح اولا واش نديرو؟ les shampoings هادوما متوفرين في الصيدليات، اسعار تاعهم logique، اسعار منطقية، ومتوفرين ايضا par internet. اول حاجة راح ندخلوا للدوش تاعنا، راح نبلو شعرنا، ثم نستعملوا هذا الشامبوان هذا نفركوا به فروه الراس فرك خفيف لمدة 5 دقائق، بعدها نشلوه وننشفوه فقط بالمنشفه. نستعملوه مرتين في الاسبوع لمدة شهر، ما نستعملوا ni plaque ni séchoir، يعني نستعملوا فقط نشفوا شعرنا فقط بالمنشفه بلا ما نعرضوه للحرارة. هذا c'est un après-shampoing، ايضا تستعملوه ولكن بدون ما تعرضوا شعركم للحرارة. صدقوني في غضون شهر راح ترتاحوا منها.